القصيدة تقول: خدك خدك والقمر يتشابهن حيل، بيهن لمسة لا سر وعجايب. خدك والقمر يتشابهن حيل، بيهن لمسة لا سر وعجايب. وعيونك فرات ودجلة الخير، ومن حسنك يصير الشاب شايب. إذا السياف فكر يوصفك يوم، جمد عقلي براسه وصار سايب. الغريبة من ابتعد واتعمد انساك، تصير الدنيا بس ضيم ومصايب. دجلة الناس قالت جمد الضيم، لكن من جمالك دجلة ذايب. يل رمشك هلال وتعشق الناس، وسواد الليل مكحل القصايب. يل رمشك هلال وتعشق الناس، وسواد الليل مكحل القصايب. يا تاج الجمال وقمة اخلاق، يا لمسة محبة على الحبايب. المفروض اللي يهجرك لحظة ويروح يدخل ضمن مصلحة الضرايب. بغداد العرب يا أم الأمجاد، أحبك حيل سهمك بيا صايب، أحبك حيل سهمك بيا صايب. جميل جدا، وتستحق بغداد ان نكتب لها هذه الكلمات الرائعة ونتغزل بها ونعتبرها الحبيبة الاولى. ولذلك يا تيسير انا ما قدرت اضم انه اقول عنصر المفاجاة، لانه بغداد اكبر من ان تنضم. متى استاذ رحيم؟ الله يخليك. الله يخليك.